السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم بروز سان، واليوم بقدم مراجعة عن أنمي الأسطوري الخالد أشتو نو جو، وأتمنى أن المراجعة تكون عند حسن ظنكم. ساتيتو هاجمي ماشوكا. أشتو نو جو هو عمل أيقوني في تاريخ صناعة الأنمي الياباني والتحفة الفنية للفنان العظيم الرسام تيتسويا تشيبا والكاتب الداهية أساو تاكاموري. يعكس العمل كيف يرى السيدان تشيبا وتاكاموري الحياة والحالة الإنسانية، ويصور بشكل أساسي عقبات وتقلبات الحياة ويطرح تساؤلات عن معناها. يتكون الأنمي من موسمين صدرا في عام 1970 و 1980 بعدد إجمالي قدره 126 حلقة. أشرف المخرج الراعي السيد ديزاكي أوسامو على الموسمين، وساهم في اقتباس مثالي بلمسته الساحرة في إظهار العمل بأبهى حلة. أشتو نو جو جوهريا هي قصة عن النضال والطموح والإرادة التي لا تتزعزع. تتبع الحكاية كلب حواري مشرد مسعور وملاكم محترف في مواجهة ملحمية فريدة من نوعها. تدور أحداث الأنمي في حقبة الستينيات بعد تأثر الاقتصاد الياباني الناتج من حطام الحرب العالمية الثانية، مما أدى لانتشار السرقة بسبب الجوع والفقر. يابوكي جو يتيم هارب من دار الأيتام يعاني من مشاكل عاطفية وسلوكية مع عدم وجود هدف واضح وطموح لحياته. أثناء تجوله في حواري دويا الفقيرة التي يتم السيطرة عليها من قبل الياكوزا، جو التقى ببعض أطفال الحي الذي يتم التنمر عليهم من قبل الياكوزا، ولكن جو لم يكن يهتم بتحقيق العدالة ولم يكترث حتى قررت الياكوزا العبث معه، فقرر أن يريهم الوحش الهائج الذي يسكن بداخله بيوسعهم ضربا. في هذه الأثناء دامبي ملاكم معزز سكير بلا مأوى رأى ما حدث وأعجب في إمكانيات جو، وقد أدرك أن جو هو السبيل لغد أفضل والطريق الوصول لقمة الجبل في عالم الملاكمة القاسي. لذا قرر دامبي بالمراهنة على جو الغد ومحاولة إقناعه بتشكيل فريق وتدريبه ليصبح ملاكم محترف. يقدم العمل حبكة درامية ناضجة بكل ما تعنيه الكلمة من معنى، بتطور شخصيات يدرس يجسد السيد تاكاموري عبقريته في كتابة شخصيات عميقة لا تنسى، ثرية بالواقعية تمكننا من التعلق بها. نهاية العمل تنقل رسالة ذو معنى عميق تمس وتحرك القلوب للأبد، مما أدى إلى خلود العمل داخل أذهان عشاقه لأكثر من نصف قرن. أشتو نو جو هو عمل عن الكبرياء، عن الوحدة، عن تكريس النفس للغوص لأعمق أعماق محيطة لتصل مبتغاها، عن مأساة الحياة وعن المضي للأمام دوما وأبدا دون تردد، عن العداوة الودية والصداقة، عن إيجاد غايتك وهدفك بالحياة والذهاب لآخر الطريق من أجل الوصول للضوء في نهاية النفق المظلم حتى لا يتبقى شيء سوى الرماد الأبيض النقي. وبكذي وصلنا لنهاية المراجعة. أتمنى أن المراجعة كانت خفيفة ولطيفة عليكم، بغض النظر أنها كانت رسمية وما حبيت أتطرق عن الشخصيات وعن جزء كبير بالقصة عشان ما أحرق، باستثناء الحلقة الأولى، نبذ عن الحلقة الأولى. حبيت بس أني أشد الناس اللي مهتمين للعمل، وأتمنى أنها كانت نالت على إعجابكم. لا تنسون زر اللايك إذا عجبك المقطع، والاشتراك في قناة صديق العزيز ريموند. ديوا سايونارا.